بالنسبة للناس اللي تيقول لي نوفل علاش ما عطيتيش سميتو السيكان ديالك، خوتي ما نعطيهمش لانهم غاليين، حتى شي واحد ما غيعرف القيمة ديالهم. يعني القيمة ديالهم كيعرفها الاغنياء، والاغنياء الا بغى يلبس الشنطة ديالي خصو يخلص. اما اللي واحد ما عنده غداي، يمكن حتى الدار ما عندكش، يمكن غير كاري ساكن غير في الكرا، وبغيتي sac ديال 3 4 5 المليون 7 8 المليون، خدمي عقلك اختي. ديال وانت صاحبتي ما عندك حتى باش تغداي، وبغيتي سميتو وبغيتي ال sac، كي درتي ليها بغيتي sac ما عندك حتى باش. sac غالي غنعطي لواحد غني، اللي غني غني خصو يخلص. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ donc ما تبقاوش علاش ما عطيتينا حتى باش يتغداو ولا حتى باش يفطروا، ولا عطي ال sac داير 3 4 7 المليون 8 المليون ويهزو، شنو هي الفائده؟ لا ما جاتش. والغني ما يمكنش لي انا نعطيه.